السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاني سؤال مهم جدا وأتمنى أنكم تسمعون هذا السؤال وهذا المقطع إلى الأخير. واحد يقول: تكلم عن الغرور بالطاعة ومجالسة الملتزمين مع أصدقاء السوء. أولا، الغرور بالطاعة يؤدي إلى الكبر والعجب وضد الإخلاص، يذهب إخلاص العمل، ما يكون لله، فتتباهى بعملك، وأيضا يؤدي إلى الانتكاس والعياذ بالله. الله سبحانه وتعالى هو الذي هداك إلى العمل الصالح وإلى الاستقامة. ظاهرك هذا للناس، لحيتك وتقصيرك للثوب ونشرك للمقاطع الدينية، وأيضا أنت احتشامك، هندامك، استقامتك، ظاهرك هذا كله للناس. طبعا الكلام موجه للذكر والأنثى، فالظاهر للناس. أما الخوافي فيعلمه الله سبحانه وتعالى، وأنت أيضا تعلم عيوب نفسك. خافيك أنت لجلست لحالك إيش تسوي؟ أنت الملتزم أو أنت الملتزمة، لجلست لحالك إيش تسوين؟ أنت كل واحد فينا يعرف عيوب نفسه. والله أنت فيك كذا وفيك كذا وفيك كذا. لو العيوب هذه ظهرت للناس ما حتسلم عليك أصلا.